عايز تعمل ايه يا اياد؟ ويبستر على الارض. طب وريني هناك كده على المرتبه دي. بيعافر عشان يطلع. حلوه ماشي خلاص تعال نعملها على مرتبه على الارض الاول. اطلع يا اياد. نستنى ثانيه واحده، اياد هيعمل ويبستر على الارض، عايزين نشجعه. يلا. أوه! جامد. يلا نشيل المرتبه. يعملها من غير المرتبه دلوقتي. يلا يلا. جامد. لا لا شجعوه شجعوه. جامد يلا. تخيل ان المرتبه موجوده على الارض عادي خالص، وودي على طول. ماشي. يلا جامد. لا المرتبه محطوطه هي اصلا، بص المرتبه محطوطه على الارض. عايز تعمل واحده على مرتبه تاني؟ حط لهم مرتبه، حط لهم مرتبه. طب اهو زي الفل. يلا بسرعه. ما تفكرش ما تبصش، يلا روح على طول. وقع الناحيه التانيه. يلا على طول على طول. عد 1 2 3 وتروح ماشي. يلا تشجيعه تشجيعه. يلا 1 2 3 على طول. ايوه ايوه. برافو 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 جامد والله.